السلام عليكم ورحمه الله. طيب بما انه الامتحان قرب حق الرياضيات والتصاميم بتاخذوا اكيد، فانا قلت حاشرح لكم شنو اكتشفت من باب النسبه المئويه، وان شاء الله حشرح لكم باب النسبه المئويه بالورقه والقلم، وبعدين كان ان شاء الله برجع معكم بالتصاميم عشان بس التصاميم بتاخذ وقت تلحقوا الامتحان. طيب اول حاجه هنبدا من ورا خالص الوضع، وبعدين نيجي للحياه السهله. اول حاجه عندي هنبدا بالربح والخساره، هندي بشنو؟ النسبه المئويه. طيب نبدا اول حاجه بالنسبه المئويه في الربح. طيب اول حاجه لازم اعرف انه انا عندي حالتين في النسبه المئويه في الربح. عندي حالتين، الحاله الاولى اللي هو بدوني نسبه بدوني ربح، بدوني ربح نسبه ربح، ويكون عايزينها شنو؟ بدوني نسبه ربح، ويكون عايزينها شنو؟ في صوره مئويه. دي الحاله الاولى اللي هو بدوني ارقام، ويكون عايزينها شنو؟ بنسبه مئويه، في صوره شنو؟ نسبه مئويه. والحاله الثانيه اللي هو بدوني نسبه مئويه، ويكون عايزينها شنو؟ ارقام. طيب القوانين المستخدمه هديكم الامثله. القوانين المستخدمه في الامثله مدني اول حاجه في حاله انه ادوني شنو؟ ادوني رقم وعايزين النسبه المئويه. في الحاله الاولى شنو؟ عايزين النسبه المئويه. عندي قانونين. القانون الاول عندي والله نسبه الربح، يعني عايزين النسبه المئويه للربح. ده قانون بيساوي شنو؟ الربح على التكلفه. ده اول قانون عندي اللي هو بتداري شنو؟ نسبه الربح. بدون ربح بدون تكلفه عايزين نسبه الربح، نحط الربح ونحط التكلفه ونجيب نسبه الربح. مثلا كان ادوني ربح، مثلا بدوني تكلفه كم؟ 30,000. بدوني تكلفه كم؟ 30,000. مثلا اذا ادوني التكلفه 30,000 قال لي اذا كان مبلغ التكلفه 30,000 ومبلغ الربح كم؟ 9,000. عايزين النسبه المئويه، اللي هو حقول طوالي النسبه المئويه يساوي الربح على التكلفه. الربح على التكلفه، الربح قلنا 9,000 والتكلفة كم؟ بربح. دي شنو؟ تكلفة. طوالي سهلة نمشي للقانون نقول نسبة الربح. إذا عايزين نسبة الربح يساوي الربح على التكلفة، اللي هو هيساوي لنا 9,000 على 30,000. هنختصر اختصارات عادية، نشيل الثلاثة أصفار مع الثلاثة أصفار، بقت لي 9 على 30 نقسمها على الثلاثة. 9 على الثلاثة فوق الثلاثة اللي هو تقولي 3 في 3 في 9. ممكن تقسمي يعني قسمة مطولة وقسمة عادية. و30 على الثلاثة فوق 10 بيت كم؟ 3 على 10 بيت كم؟ 3 على 10. في صورة نسبة مئوية هتكون 30 بيت 3 على 10. طيب ال3 على 10 دي دايرين ما دايرينها، دايرينها شنو؟ نسبة مئوية. بيقول لك نسبة مئوية معناها شنو؟ معناها المقام يكون 100. المقام يكون شنو؟ 100. هنا العشرة دي هنضربها في كم عشان تجيني 100؟ اللي هو 10 هنضربها في كم عشان تجيني 100؟ هنكون دايرين ثاني صفر صح؟ نضربها هنا في 10 وهنا في 10. طالما ضربت المقام في 10 لازم اضرب البسط في نفس الحاجة 10. اما اضرب ال10 في 3 حيجيني بشنو؟ 30. وال100 على 10 لما اضربه في ال10 حيجيني ب 100 اللي هو بقت كم؟ 30 على 100 اللي هو بيساوي لنا كم؟ 30%. دي اول حالة اللي هو دايرين نسبة الربح. بدون الربح جاهز وبدون التكلفة جاهزة. نجي لاول مثال في الكتاب. اول مثال في الكتاب اكتب المثال.